ممثلة جاية من تركيا، فأنا مضطرة إنه أنا دبلج كل شيء هي بدها تقوله. هي رح تقول وأنا رح دبلج لكم. تفضلي تفضلي. الحقيقة إنه هي إجت لعنا على سوريا لأنه هي حابة كثير تشوف البلد، وبنفس الوقت إنه هي حابة تشارك بالدراما السورية، بس ما عم يدفعوا أجور منيحة. فهي مضطرة إنه هي تضلها بتركيا. فهي آسفة كثير، آسفة كثير. Çok teşekkür ederim. Çok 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 güzel. شو؟ Çok teşekkür ederim. إن شاء الله إذا عم تسبي على قامتك. محمد. حبيبة قلبي، ألف نعيمة، يعني بالغصب والموت لطلعوا. قصدك أنا بعذبك؟ لا. انه هالقد زهق، يعني عم تجربي هيك او هيك او مش عم بيصير.